وعيط لك شكون؟ Non فيك تا هذاك. السلام عليكم, j'espère que vous allez bien. ان شاء الله راكم كامل بخير وعلى خير. Alors c'est Gold Class de retour في العادة. للناس اللي ما تعرفناش، انا فاتحين في ولاية سطيف، la سقيف، la maison Mobilis تاع ولاد براهم. Donc le repère تاعكم حيكون la maison Mobilis. Concernant la livraison، راها disponible لكامل الولايات. En tous les cas غير نكملو ال live برك نخلي لكم les numéros تاعنا برك باش تكونتاكتيونا، رسلونا في الفايبر هكا باش ريبونديو عليكم. مواقيت العمل نفتحو من 10 تاع الصباح حتى 10 تاع الليل للناس اللي راها تسقسي. Voilà, donc الناس اللي راها هنا، s'il vous plaît بارطاجيو لنا le live maximum avec vos amis, vos proches، هكذا باش الناس كامل تستفاد. هذه هي. نقراو شويه les commentaires. Donc تلاقيتو ب le commentaire تاع ايمان، قلتنا hi hi ايمان، واش راكي؟ ان شاء الله راكي bien، صحتك بخير. Donc partagez ال live ايمان، الناس اللي راهم هنا s'il vous plaît بارطاجيو لي le live. هذا ما كان. Donc cette fois-ci دوك غادي نحكي لكم حوايج تاع صيف، des pyjamas et tout. ندير لكم un tout petit tour برك في le magasin باش تعرفوا واش راه disponible، باش الناس اللي باغيه تجي ولا genre تبداو une idée. نبداو premièrement بهاد le modèle تاع ميكي ماوس. شحال يلبس هذا؟ حتى donc حتى ل8 سنين، من 4 حتى ل8 سنين. ما تحتاجوش خدامات pour le moment؟ Non, donc مازال ما ناش نريكريتيو. لا راكي تحوسي على خدمه ولا روحي ليا، genre خلي لي le CV تاعك برك، dès que نبداو ريكريتيو نعيط لاختي ان شاء الله. Voilà, donc هاد le modèle راه فيه plusieurs couleurs، normalement 6 couleurs هكداك، وشباب بزاف وجاي hyper confortable، coton، surtout مع le fuseau تاعو هكذا حاجه خفيفه. Sinon واش كاين ثاني؟ عندنا ثاني هاد le modèle كيف كيف، راه فيه normalement 5 différentes couleurs. سلام المديرة والسلام عليكم. سلام سي خالد، enfin لحقت بينا في ال live، واش راك؟ Donc نكملو، حتى هذا يدير 145، 145. L'âge شحال؟ حتى ل8 سنين ثاني كيف كيف، 4 8، يدير 145. السعر اذا ممكن؟ Bien sûr. Donc je دوك نقول لكم les prix، juste انا ننسى برك على les prix en quelques fois، genre ننسى باش نقول لهم. Sinon راه عندنا de très bons prix، يعني ما تحيروش روحكم كامل، عندنا حاجه مليحه و prix مليح كيف كيف. Voilà، كاين هذا الموديل ثاني يلبس de 5 à 9، من 5 ل 9 سنين، كيف كيف pour les couleurs. كاين هذا ثاني، c'est un modèle différent. جيبي لنا قش الخريف. D'accord، تستاهلوا، ان شاء الله باذن الله la rentrée نجيب لكم حاجه شابه بزاف. راكم على بالكم يعني عندنا un goût très spécial، ان شاء الله نجيب لكم غير الحاجه اللي تعجبكم بال prix اللي يساعدكم. On essaye باش نجيبو لكم حاجه في المتناول، هذه باش الناس كاع تقدر تشري والناس كامل تقدر تلبس ولادها. Voilà، sinon عندنا هذا le modèle كيف كيف دير 156، 156، يلبس de 2 à 5، من عامين ل5 سنين. Pour les couleurs راه فيه 3 différentes couleurs، le jaune و le mauve وهاد la couleur. واش زدنا لكم ثاني؟ Donc نسيناتو لكم quelques robes برك et tout اللي راهم en promotion. راكم على بالكم بلي le magasin كامل راهم en promotion. عندنا هاد la robe عجبتني الالبسه كي عادت في ال coton. Merci beaucoup، ربي يعيشك. Bien sûr, surtout que des enfants, genre la peau تاعهم جايه sensible، لازمهم حاجه coton surtout في الصيف et tout. On essaye باش نجيبو لكم غير حاجه de bonne qualité اللي كيما نقولوا ما تضرش ولادكم. عندنا هاد les robes هادو راه فيهم normalement 3 différentes couleurs، des robes d'été خفاف هكذا. شحال درت هذه؟ راح نسيت. درت 240. Donc 240 الف. اللي حبوا حاجه genre في le style هذا تاع le foulard، راه عندنا des robes هكذا، عندنا فيهم une variété كبيره. كي تجيو تشوفوا، malheureusement مقدرش نعطيهم لكم كامل. عندنا هاد la robe هذه ثاني فيها les couleurs. عندنا aussi هادو ما تاع اللي قلت لكم في le foulard. كش ماكو حابين نعطي لكم في les commentaires، في le magasin كتبوا لي في les commentaires، parce que نسي نقرا les commentaires تاعكم هكذا باش ما ننسى والو. عبدو قالنا ربي يعاونك، merci beaucoup عبدو، à vous de même. عندنا هاد le modèle هذا، en tous les cas les robes راهم بزاف فيهم genre فيهم بزاف le choix. Par exemple si نعطيكم هكذا من بعيد برك باش تدو une idée، عندكم un large choix، soit في les couleurs، soit في les tailles، soit في les modèles، genre غير suffit juste تجيو برك باش تشوفوا، parce que malgré قد ما نعطيكم ماشي نقدر نعطيكم كلشي كلشي كلشي. Voilà، نعاودو نذكروا برك الزبائن الكرام ب l'adresse تاعنا، ولاية سطيف، لاصقين في la maison موبيليس تاع ولاد برا. هذه هي، donc راني قلت لكم le repère تاعكم حيكون la maison موبيليس. عندنا هادوما يديروا genre ensemble تاع pantalon ب le pantalon plutôt، يديروا 199. Voilà هكذا. كاين هذا aussi، هذه c'est la deuxième couleur en principe. اختي تعيشي robe soirée بنات 8 اذا عندك. Oui كاينين. الاخت شوفي دخلي في ال feed تاعنا، genre في la page تاعنا تلقايني déjà راني دايرة une vidéo spéciale les robes soirée، donc غير حوسي برك في الفيديو تخرج لك انا مكان باش تشوفيهم détail، باش parce que ني détaillée فيها على كلش، على les tailles، على les prix. Voilà عندنا les ensembles هادوما تاع les jupes، هانديكم هكذا. Ça dépend le prix de chaque modèle. كيما هذا اللي رانا رافدينو ديال 214، عندنا هذا ثاني 214 normalement. Voilà، donc نجيو لهنا l'âge الكبير، genre حتى 12. عندنا هاد les pyjamas هادوما يصلحوا لل sport، يصلحوا زعما daily life هكذا برا، حاجة coton مليح مليح بزاف. Pour le prix كيما هذا par exemple يدير 159. كاين اللي جاي fuseau، كاين اللي جاي genre élastique منا هكذا. عندنا هذا هو الموديل تاع ال fuseau اللي كنت نهضر لكم عليه. عندنا هذا ثاني يدير 154 en principe، فيه les couleurs. Merci، y a pas de quoi. وتحبوا كش ما تعرفوا le prix d'un article ولا genre ديروا لي غير capture هكذا باش نقدر نقول لكم، parce que ما نقدرش je peux pas tout mentionner هنا في live. هادو يديروا bon les modèles هادو اللي غادي نعطيهم لكم كامل يديروا 209,000، يلبسوا كيف كيف حتى ل 12. راه عندكم فيهم بزاف le choix، les modèles تاعهم بزاف باهيين وبشهاده الجميع، parce que ناس بزاف راهم يدو فيهم ويلحقونا لهم des retours positifs. Voilà، يعني ب la qualité تاعهم ما شاء الله، ماهيش تاع هاد le prix كامل، surtout que genre جايين coton راكم فاهمين، حتى ل 12 يلبسوا. Voilà، كاين les le pantalon تاعهم جاي large وكاين les le pantalon تاعهم جاي شوية serré. En tous les cas parce que كانوا خلاصو فيهم les tailles، انا زدنا جبنا لكم les tailles فيهم. الالوان حلوة ياسر، oui شفتوا les couleurs d'été كامل شابين. يعطيك الصحة، لبسه البنات شابه والله بصحتهم. الله يسلمك سي خالد، partagez لنا le live. Donc هذا c'est un pantalon large. Voilà واش نزيدو نعطيو لكم ثاني. عندنا par exemple هادوما les liquettes، طاقيو لي les amis تاعكم en commentaire. En plus عندنا les ensembles short هادوك كنت تلقاوني درتهم لكم في درت لهم live وحدهم، les ensembles short اللي راهم en promotion زوج ب 199,000. دخلوا le feed تاعنا كالعادة، دخلوا برك دوك تلقاوني بوستيتها ما عندهاش بزاف، je crois que c'est la dernière vidéo اللي حطيتها. اميره اللي سقسيتني هذا وين على les robes soirée، هم اللي كنعت لك موديل ولا زوج باك اللي راهم disponibles وتيشوفي. كاين هكذا، كاين سامحني تشوف، كاين في هذا le modèle، كاين هكذا ثاني في le mauve mauve clair. واش راح نزيد نعت لكم دركا؟ كنتو نعت لكم un peu واش كاين pour les garçons. باش نبدا لكم هذا l'ensemble هذا. واش كاين في les bébés عام ونص؟ دوك نعتلكم، دوك لا كفاني الحال نزيد genre نعتلكم في la fin تاع la vidéo. sinon غدوه ان شاء الله les bébés نديرو لهم genre vidéo وحدهم spécial ليهم برك، surtout pour les filles، parce que عندكم فيهم le choix بزاف. البنات، عندنا هذا ثاني en promotion 260. بارطاجيت بزاف، شوفي مع l'équipe اللي معنا في ال live. اي خلاص، بارطاجيونا le live. سي خالد راه بارطاجا، قال لكم بارطاجيو نتوما. دركا عندنا هذا ثاني 115 promotion كيف كيف. le premier prix شوفوا شحال كانت، 419 الف. sinon الناس اللي على بالها le pack اللي مازلنا دايرينو تاع pull plus pantalon classique sport ب150 الف. عندنا هاد le modèle ثاني 260، 3 pièces. كش ما كاين promotion؟ oui، كاين promotion، باش كامل راهم promotion. عندنا هذا ثاني 3 pièces، لبس من عامين ل5 سنين حتى هذا. voilà les costumes pour garçons هام ليكم. هادو يلبسوا شحال؟ من 6 ل9، bon من 6 حتى 9 10، من 6 حتى 9 10 سنين، surtout que رانا في période تاع les fêtes et tout، donc profitez، surtout que راهم promotion تاني، genre ensemble 3 pièces كيما هاك، كيما هذا par exemple كنا نعتو فيه دير 315 mille باطل. صح، prix مليح بزاف بزاف. عندنا هذا ثاني بال genre la une veste classique، 3 pièces pareil، pantalon جاي en toile، chemise. غدوه ان شاء الله تحلوا؟ oui، ان شاء الله باذن الله. فكرتوني، غدوه ان شاء الله الجمعة انا خدامين، نفتحوا من 3 حتى ناكل على بالكم la nuit ان شاء الله. voilà، donc j'espère que ما طولتش عليكم بزاف، كنا خفاف عليكم. نعاودو نذكركم ب l'adresse تاعنا، ولاية سطيف، لاصقين في la maison موبيليس تاع ولاد ابراهيم. خدمة التوصيل متوفرة. غدا بحول الله رانا نخدمو، oui خدامين ان شاء الله من 3 تاع العشية حتى la nuit بحول الله. donc مرحبا بكم، اهلا وسهلا بكم معنا، وصحة عشاكم والى الملتقى ان شاء الله. سامحونا ما قدرناش ندير لكم le live pour bébé اليوم، donc plutôt donc غدوه ان شاء الله نديرو le live spécial. هذه هي، هيا بسلامه.